على المغاربة الجزائريين، المغاربة تسطاو مهابل، على بالك هبلوا كاع في المغرب، راهم يروحوا للواد يجيبوا القصب تاع الواد، هيا يعصروا ويشربوا. يا يما وين لحقوا مساكن مساكن، عباك باللي القصب تاع الواد وراهم يديروا عصير. صاي تقودت عليهم في المغرب، تقودت عليهم. يا يما ربي يجيب الخير، ربي يجيب الخير يا خاوتنا، ربي يجيب الخير. على بالك ما فهمت والو انا، القصب تاع الواد يا خاوتنا راهم يشربوا فيه عادي عادي. ها هو داير طبلة، ها هو ما شفتو. هذا message لهذاك مول المحاجب اللي ضربوا له الطبلة تاعو ذاك الدركي. شوف المغرب على ما يجيش يضرب له دي الطبلة تاعو بركله ولا ما كاينش الحقره اخويا، فهمني. المهم المغاربة راهم يموتوا بالجوع، من قوة الجوع راحوا للواد جابوا القصب، ايا وراهم يشربوا في عصير. راكم تشوفوا خاوتنا، يا يما ماني فاهم والو. انا نهرب، انا نعاود نولي للجزائر يا جدك يا تبون، راني جاي. غير اسمح لي، غير اسمح لي، درتك فيديو تاع الحمار، بصح انت صح حمار، راك فاهمني. هيا المهم الجزائريين بارطاجيو هذه الخطرة، ماشي نقول مغاربة بارطاجيو، الجزائريين بارطاجيو باش يشوفوا المغاربة مساكن راهم يروحوا للواد يجيبوا القصب تاع الواد ويعصروا ويديروا عصير. ربي يجيب الخير يا خاوتي.